Notion ديال الهوته. بالنسبة للناس اللي كيقلبوا يشريو طوموبيل مستعمله، واحد الحاجة اللي نبغي نهضر عليها اللي وليت كنشوفها هاد الايام، هو الانسان ملي كيوصل يشري طوموبيل ب des montants ديال 30 مليون، 40 مليون، 20 مليون، 50 مليون الفوق، فما يبقاش يركز اكثر من القياس على ديك la notion ديال الهوته، حيت كنقلب على الهوته، نقلب على الهوته. فرضا شحال غادي تنقص من نقولوا الهوته؟ غنقص واحد 10000 درهم ولا واحد 20000 درهم ولا واحد 30000 درهم. فانت من كدير l'objectif ديالك هو تنقص عليك واحد 20000 درهم، واحد 30000 درهم، ما كيبقاش داك ال critère اللي normalement خصو يكون عندك هو l'état ديال الطوموبيل كيفاش دايره، واش هاد الطوموبيل نقيه، الصباغه ديالها ما فايتاش بكسيده، واش الموتور ديالها مزيان. كتغاضى على هادشي وكتقول راه نقصت عليا. الحاجة اللي ما كاينش هي ان الطوموبيلات الجداد ال réparation ديالهم او les pièces de rechange راهم غاليين بزاف على هاد 10000 درهم. طوموبيل غير الا ما كانش les entretiens مزيان ديالها، par exemple ال PM ولا شي حاجه، وتعاميتي وخديتيها، راه يجيوك des pannes اللي les charges ديالهم غاليين بزاف، ما غاتولي تبان لا 10000 درهم لا 20000 درهم لا 30000 درهم. اللهم في الاول الانسان غادي يشري، اسيدي نحكر، انا بغيت الطوموبيل تكون bien entretenue، بغيت الصباغه تكون فيها مزيانه، بغيت كلشي يكون فيها مزيان، وغتقتصد عليك وتخرج في الاخر، كنهضر لك على مور عام، عامين، 3 سنين، غتخرج انت اللي. هذا لا يعني انه عاوتاني نشري طوموبيل غالية بزاف غير حيت لقيتها نقية وتخلي الانسان يطلب شي ثمن اللي طالع بزاف، وانما غير عاوتاني انت ما تحاولش تقتصد اكثر من القياس. غير هادشي كامل باش تستهلك بلا ما تهلك. والله العظيم هاد الهضرة قلتها من القلب، غير باش الانسان ما عارفش les charges اللي كيكونوا تابعينو، راه غير boîte de vitesses راه ولات كتوصل 50000 درهم، 60000 درهم للفوق، وهذا الشيء عاوتاني صعيب باش تلقاو شحال من حاجه. وتحياتي لكم.